مساء الخير او صباح الفل على كل الناس اللي بتابعني. انا امير القاضي. النهارده ان شاء الله هديكم حرف من الحروف الصوتيه او الفوناتكس، وهديكم ان شاء الله معاها 2 ايديومز. عندي طالب شاطر جدا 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 اسمه مصطفى. مصطفى طلب مني ان انا انزل حلقات متواصله كده علشان خاطر يقدر من خلالها يتفهم اللغه الانجليزيه، لان هو مشغول جدا وهو في ثانويه عامه. فالفيديو ده ان شاء الله هيبقى برعايه مصطفى، ادعوا له ربنا يوفقه يعني. اول ايديوم معانا بنقولها لما يكون انسان مر بموقف صعب وما اداش فيه كويس، زي مثلا لما حد يخش امتحان وربنا ما يوفقوش وما يحلش كويس، ويا رب ما يكونش ده مصطفى برضه يعني. فبنقول له do not cry over the spilled milk. do not cry over the spilled milk اللي هو لا تبكي على اللبن المسكوب. يعني الموقف عدى وراح، واتمنى ان ربنا يعوضك بداله خير. تاني ايديوم هنقوله لمصطفى برضه ان شاء الله النهارده. الايديوم بيقول when pig fly. when pig fly وده معناها في المشمش. دي لما مصطفى برضو يكون داخل الامتحان ومصطفى يا عيني محلش كويس ويقول لي انا هجيب طب ان شاء الله، فانا اقول له when pig fly يعني في المشمش. الحرف النهارده اللي هناخده ان شاء الله من حروف الفوناتكس هو حرف الاي. حرف الاي لو جيت وراه ال او 2 ال بيبقى او، يعني بينطق او. زي مثلا لما اقول all call tall. الكلام ده حرف من الحروف اللي فعلا استخدامها مهم جدا في اللغه الانجليزيه، لان بيتكرر وسط كلام كتير واحنا ما بنعرفش ننطقه. تابعوني على الاكونت، هنزل ان شاء الله بشكل يومي حلقات من دي، وادعوا لمصطفى ربنا يوفقه.